يقولوا أكثر مقطع أثارني بأنه لما قطعوا يد الإمام أبي الفضل العباس وقال لهم: والله لو قطعتم يميني لأحاميا أبدا عن ديني وعن إمام صادق يقيني. يقول أنا قلت أنا وين رايح؟ أنا لأي مسار واصل؟ أهل البيت شلون كانوا يتعاملون؟ كيف كان واحدهم سندا إلى الآخر؟ وأنا قاعد أساعد على عمل الرذيلة وعمل الأشياء اللي تغضب الله وتغضب أهل البيت، وأنا محسوب على أهل البيت. يقول أنا بالفعل قبل ما ترجع عائلتي، يقول أنا رجعت للبيت، فقط هذا الكلام أثر بي. هذا شنو؟ هذا يعبرون عنه الفطرة السليمة في داخل الإنسان. مرات إنسان يغثك بحكاية تظل بقلبك، تظل تاكل وتشرب وياك بتعبير عنه، بس خلي واحد يضربك، لربما هاي الضربة طيب يروح أثرها، لكن أثر الكلام وين يكون؟ يكون في القلب. يقول فهذا الرجل هذا الكلام أثر بي، رجع للبيت مسك هاي الآلات الموسيقية كلها، يقول كلها كسرها. قالوا له أنت شلون هذا رزقك عليهم وأنت عملك بها؟ قال لهم لا، أنا راح أعقد صفقة معانا مع الإمام أبي الفضل العباس بأبي وأمي، أنا بعد راح يكون رزقي علي، ما أريد هذا الرزق اللي يجي من آلات الله وآلات الطرب، أنا بعد ما أريده. يقول أنا بالفعل بأنه تركت هاي الآلات، رحت اشتريت سيارة قلت أعمل عليها وأشتغل بها. يقول إذا الله سبحانه وتعالى ببركات الإمام أبي الفضل العباس بأبي وأمي يقول قد أعطى لي رزقا أضعاف ذلك الرزق. صلاة النبي محمد وآل محمد. إخواني، اللهم صل على محمد وآل محمد. في قضية أخرى إلى الزهراء بأبي وأمي وكيف تحضر مجالس الحسين. البعض يشكك في هذه القضية وكيف تحضر الزهراء.